خوتي خواتاتي، ها واحد السلام عليكم. كيف نتوما؟ كنتمنى كاملين بكم تكونوا على خير وبخير. اليوم جبنا لكم ابارتمون ديلوكس مطلوحه ما عندكم ما تخسروا فيها. لابارتمون اللي جبت لكم افيتو طونجي اليوم جات في الطابق اللي هو مطلوب بزاف في الريد شوسي، يعني الاغلبيه ديال الكليانت افيتو طونجي كيطلبوا لنا الريد شوسي بزاف. هذه هي المناسبه فين تشريو لابارتمون كتواجد في السفلي. فيها 65 متر كيف ما قلت لكم هنا ريد شوسي سفليه، يعني ما كاين لا عتب لا دروج لا والو. سفليه 65 متر وريد الزموري 3. فين جا هذا الموقع بالضبط هنا؟ بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش الزموري 3 فين جات بالضبط، جات قريبه من اسواق السلام، قريبه من شارع مولاي رشيد، قريبه من اقامه المستقبل، قريبه من طريق الاشقر، وقريبه من المطار طبعا، وما ننساوش انها قريبه حتى من لازون فرونج، قريبه من مجمع الحسني، وقريبه للعوامه مع الطريق الجديده اللي فتحوها في طريق الرباط. قريبه من هذا الشيء كامل اللي قالت لكم هنا. جات في السفلي غير شوسي 65 متر، والمفاجاه انها 3 ديال الواجهات. 3 الواجهات، وعاد غير من النظره اللي كنشوفوا ديال الدروج وكنعرفوا بان العماره فيها السنديك، فيها العساس، فيها الكاميرات، والسنديك عامل خدمته بالمزيان. عامل الخدمه ديالو كيف ما كتشوفوا الدار عندها جوج ديال البيبان، عندها باب ديال الحديد هو هذا، وعاد عندها باب ديال الخشب، يعني مصلوحه بالمزيان ما عندكم ما تخسروا فيها. مع الدخله كيف ما كتشوفوا لابارتمون ديالنا كتبان لكم مصلوحه باخر الاصلاحات اخر مكانيه، يعني جا السيجور مفتوح على الصالون، والمساحه ديالها كتبان كبيره من الداخله. يعني من الدخله لابارتمون مفوجه صراحه الله، يعني مبهجه. تدخل تهاو تجلس في هذا الصالون هذا. قليل في كنجبروا لي زابارتمون اللي بهذا الميتراج هذا ومفصلين مزيان. هذا لابارتمون زعما كنضربوا تحيه اللي فصله بهذه الفصله هذه، جات غزاله ومفتوحه على بعضها ومفوجه وعاد مضويه. وي هنا كنلقاو الكوزينه ديال لابارتمون اللي هازه تبارك الله سالا مونجي بمعاد الكراسه كامله ايكيبي، كامله عاملاها بالام تي اف، داير كوزينه كامله يعني صالحه خسر عليها في الاصلاح. الكوزينه ديالنا المساحه ديالها هي هذه، مساحه كبيره مزلجه حتى للسقف، اختارت جوج الانواع ديال الزليج في الباج، وعاد عملات انها تعمل سالا مونجي في وسط الكوزينه باش تعرفوا ان المساحه ديال الكوزينه كبيره. وعاد في الجهه اخرى عملتها ظرفوف هادو اللي كيهزوا الماتيريال ديال الكوزينه. فكروا المشاهدين ديالنا انها كتباع خاويه ماشي بالفرش. مي هما غياخذوا افكار كوزينه شنو غادي تهز، لي ماتيريال اللي غادي تهز ليهم كيف ما وراتكم فاتيره غتهز ماكينه التصبين، الفران، الثلاجه. وعاد في جهه اخرى كاين البالكون اللي حتى هو عملت لي هذا النوع عدد الزليج كامل بدلاته كامل صلحاته. وعاد حتى في الحيط عملت الزليج، يعني الزليج اللي عامل بحال الحجار، وهذاك البالكون كيطلع على جوج ديال لي فاصاد. وي دور هاد الجهه ديال البالكون راه صلحاتو كامل، عملت هذا النوع هذا ديال بلاكارات من فوق ديال البالكون ودوراتو كامل بالالومنيوم والزاج. عاد هي اختارت ان تحط فيه الماتيريال اللي شاط الكوزينه تنزلوه في البالكون. عاد البالكون ديالنا كيطلع على جوج الواجهات اولا جوج الشوارع اللي كاينين في وسط الريزيدونس ديال الزموري 3. وي يعني البالكون غيكون مشمس بمزيان، حيت عندنا غير البالكون بوحديتو فيه جوج الواجهات، واختارت انها تعمل الطيقات اللي من الطرف حتى للطرف، ما خلاتش شي مره الحيط. حنا واخا حنا كنصوروا دابا راه 6 د العشيه، نورمالمون كيكون بدا الظلام الحال، ولكن لابارتمون ديالنا باقا مضويه وباقا مشمسه. داكشي اللي كاين. ومن بعد ما صورنا الكوزينه دابا غادي نطيو لكم شويه في هذا الصالون هذا اللي اختارت انها تعمل هذا القبص اللي في السيجور. يعني عملت هذا القبص هذا اللي كيعطي انطباع انه خشب، هذا راه ماشي خشب، هذا راه قبص. وجهه اخرى عملت تلفازه بهاد الديكورات هادو. وي هي نفعت ما انها تعمل بترينه مثلا الخشب وتحطها تما، اختارت انها تعمل بترينه من القبص، يعني عملت فيها في هاد الجناب اخرين كاين دواور، في الجوانب اخرى عملت مربعات. زعما فكره ممتازه. يعني ها علاش كنقول لكم ماشي ضروري تفرجوا فينا حتى يكونوا عندكم الفلوس باش تشريوا العقارات، ولكن تقدروا تاخذوا افكار على الاصلاحات اللي كاينين في الشقق ديال الناس. وهذا اكبر مثال، يعني غير هاد الزواق اللي كاين هنايا ديال القبص اولا في الجهه ديال التلفازه اولا في الجهه ديال الصالون اللي عاد تشوفوا، تقدروا تعملوها في الشقق ديالكم، يعني في الشقق ولا في الفيلات ولا في يعني هاد الديكورات هادو ممكن انكم تعملوهم، او غير اذا كانت عندكم غير ابارتمون اولا لي زابارتمون ديالكم اولا الفيلات ديالكم. وفي الجهه المقابله كاين الصالون اللي حتى هو عصري بلدي غزال بزاف. انا كنظن هنايا عندنا تفريشه عصريه اكثر ما هي تقليديه، ولكن غزاله بحكم ان عملت هذا النوع ديال الكتريف النحاس، وعملت هذه السداده اللي جاو مع التفريشه ديالنا عطاو جماليه للصباغه، حتى اللي عامله لابارتمون في البياض اولا مهرسه بالباج، يعني داكشي كامل جا متناسق ومواتي مع بعضه. وعاد ما نساوش ان لابارتمون فيها الكليمه،
لانستالاسيون ديال الكليمه. وي، وفي الجهه هذه ديال الصالون اللي مقابل مع السيرج خصها انها تعمل قبص بلدي المنقوش اللي حتى هو غزال وكيعطي جماليه بزاف للصالون وكيعطي طابع بلدي تقليدي. طبعا حنا ديما كنشجعوا الحرفيين ديالنا على هذا النقش اللي كيعملوه غزال ولا يعلى عليه في المغرب. وفي هذه الجهه ديال الصالون عندنا الطاقه اللي هي كبيره كتدخل الشمس وكتطلع على الواجهه الاولى اللي كاينه في الشقه. وي، يعني ابارطومون اللي هي مشمسه بالمزيان، عندها 3 ديال الواجهات، وعاد كما كتشوفوا فيها لانستالاسيون ديال لا كليم دايزه في الدار كامله. هي الابارطومون كتباع خاويه، مي غير نتوما غتاخذوا فكره اذا بغيتوا تفرشوها شنو يقدر يجيكم. هنايا غادي ديروا الصالون الاولاني مع الصالون الثاني، يعني غير هذه بوحديتها رجل ديال الصالات. يعني الا بغيتوا من باب التصغير انكم فعاوت ما تعملوا فراش عصري، تقدروا هنا مثلا تعملوا فراش تقليدي، وهنايا مثلا صالامونجي، هنا تقدروا تعملوا كنابيس، اولا تقدروا هنايا تعملوا فوتايات عاديين على حسب الافكار ديالكم وعلى حسب الاحتياجات ديال الشاري شنو باغي يكون في الشقه ديالو. المهم نتوما شريو لابارطومون خذوها، راه الموقع ديالها غزال بزاف، كومبلكس اللي فيه الالعاب ديال الدراري، فيه جميع يعني داكشي اللي كتحتاج اي واحد، يعني الدقاق لي فارماسي، يعني جميع المواصفات كاينين. يعني خذوا لابارطومون ديك الساعه تفرشوها كيف ما بغيتوا. طبعا العماره ما ننساوش انها العماره من الداخل مجهزه، الساندي كيعمل شغله، يعني العساس كاين، الكاميرا ديال سيرفيونس كاينين، وغير من الدخله ديال العماره كتبان لك باللي العماره نقيه وعاد فيها السكان هادئين، ما كاينش صداع ديال العواول، ما كاينش شي حاجه، الكالم. وي، الحمام كيف ما كتشوفوا حتى هو راه كامل مصلوح، عاودت ليه الزليج، عملت ليه الالومنيوم اللي قري ماشي الومنيوم بيض، يعني هذاك اللي كيجي بحال ديال الالومنيوم من كاليتي ممتازه. اختارت انها تجمع ما بين الطواليت والدوشه، وهاد جهه اخرى ديال الالومنيوم اختارت انها تعمل واحد الموطا فين تعمل الدواء، تعمل الشامبو. يعني فكره جديده الصراحه، الله هذه اول فكره كنشوفها. فكره ممتازه طبعا. وبالنسبه للزليج انا كنشوف هنايا 3 الانواع ديال الزليج. لتحت عندنا الزليج فكري زعما جا متناسق مع الالومنيوم اللي عامله هنايا، والفوقي جا بحال القهوي مفتوح، وعاد في السقف حتى هو مزلج بالبيض. وي، وهنايا كاينه لا شامبر الاولى، حيت هاد لابارطمون فيها 2 ديال لي شامبر اللي حتى هي كبيره تبارك الله. حنا غادي ندخلوا ونكتشفوا الصاله ديالها، وهاد لا شامبر راه فيها 2 ديال لي فاصات حتى هي، يعني عندها 2 الواجهات، عندها 2 ديال الطيقان. نفكروا المشاهدين ان قليل بزاف في كنجبروا لابارطمون فيه 65 متر ومفصله بهذه الطريقه هذه اللي كل حاجه في بلاصتها. يعني 2 ديال لي شامبر، كوزينه اللي بالبالكون ديالها، الصالون اللي هو المساحه ديالو كبيره وجات مع السيجو، الحمام كبر. حيت نورمالمون لي زابارطمون ديال 65 متر كنجبروا كل حاجه ستيتو داكشي اللي كاين هنايا. فاتي ديتايات لكم في السقف ديال لا شامبر، وكيف ما كتشوفوا راه فيها الماريو د الحيط، واخا لا شامبر كبيره راه هزه الكارما، والماريو الثاني يعني لا شامبر راها كبيره. يعني كاين 2 ماريوت هنا حاليا، الماريو هذا اللي محطوط والماريو اللي في وسط الحيط ياك. وي، هذا خلاص مولاتو غتديه حيت لابارطمون كتباع خاويه، وبحال غيبقى لهم الماريو ديال الحيط. وهي فاتي كتوريكم الطاقه الثانيه اللي كاينه في الواجهه الثانيه. هذا البيت الواحد اللي جمع ما بين 2 الواجهات. وي، بحال الكوزينه، حتى الكوزينه فيها 2 الواجهات. ودابا غنمشيو نشوفوا البيت النعاس الثاني ديال هذا لابارطمون اللي كيف ما قلنا لكم التسفليه فيها 65 متر. طبعا نفكروا المشاهدين ديالنا ان لابارطمون فين جات بالضبط، جات في الزموري 3 ديالنا. جات في الزموري 3. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش الزموري 3 فين كتواجد قريبه من اسواق السلام، قريبه من شارع مولاي رشيد، قريبه من دريا الاطلس، قريبه من برمس الثانيه، واهم حاجه انها قريبه من طريق اشقر وبحر اللي كاين في اشقر. وما نساوش شارع الجيش الملكي او يسمى بطريق الرباط. قريب من هادشي كامل اللي قالت لكم هندا. والاهم انها ابارطمون سفليه غير تشوسي كيف ما نتوما بغيتوها. فيها 2 ديال لي شامبر، هي الشامبر الثانيه دخلت ليها فاتي، كتوريكم الفصاله ديالها كطلل على لا فاصاد الثانيه يعني الوسطانيه، وجات سفليه كيف ما نتوما باغينها. فيها 65 متر، 2 بيوت النعاس، 2 ديال الصالونيس، كوزينه بالبالكون، وعاد الحمام. هاد لا شومبر هذه هي اختارت انها تعمل بيت الكلاس بحكم انها ما كتحتاج لا شومبر الثانيه. بالحق نتوما على حسب الاحتياجات ديالكم تقدروا تردوها بيت النعاس اللي ديال العواوز تيتوين، مثلا فيها 2 لي سوبربوزي وبيرو هنايا، اولا كما وحده ستيتوا ديال واحد الشخص، وعاد تعملوا فيها الماريو هنايا. ودابا هي فاتي غادي تلتحق بنا باش نقولوا لكم الثمن ديال هاد لابارطمون اللي نتوما جات منا على الطلب ديالكم، ونقول لكم معلومات عليها كامله. ما شفتوا معنا خوتي وخواتاتي، هذه هي لابارطمون اللي جات بناء على الطلب ديالكم نتوما اللي كتحماقوا على ابارطمون سفليه. تباعوا لنا لي زابارطمون سفليين، وهذه جات بناء على
الطلب ديالكم. هاد لابارتمون اللي جات هندا لابارتمون اليوم اللي جابت لكم افيتو طونجي كتواجد في الزموري 3. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش الزموري 3 فين جات في طنجه بالضبط، جات قريبه من اسواق السلام، قريبه من شارع مولاي رشيد، قريبه من تريا الاطلس، قريبه من برانستانيا. طبعا ما ننساوش اهم حاجه انها قريبه البحر اللي كاين في اشقار، وقريبه من الطريق ديال اشقار، وقريبه حتى من طريق الرباط او المسمى بشارع جيش الملكي. جات في هذا الموقع اللي قالت لكم هندا قريبه من جميع هاد المرافق. والاهم ان في الكومبلكس كاين العاب للدراري الصغار، يعني ما غيقنطوش وليداتكم غادي تخرجوهم يلعبوا غير هنايا. كاين بقاقد لي فارماسي، كاين باركي فين تباركيو الطوموبيلات ديالكم، يعني جميع المرافق العموميه راها قريبه حداكم. طبعا ما ننساوش ان العماره، اسمح لي قطعتك، ان العماره فيها العساس، فيها السنديك، فيها كاميرا سيرفيونس، وعاد فيها لاسانسور. واخا نتوما ما تحتاجوش تطلعوا السطح حيت عندكم بالكم في الكوزينه اللي تقدروا تنشروا فيه، ولكن كاحتياط كاين لاسانسور في العماره. ابارتمون فيها 65 متر، جات سفليه، فيها 3 الواجهات ماشي وحده ماشي جوج. الثمن ديالها هندا شحال؟ الثمن ديالها 51 مليون سنتيم خاويه. بهاد الاصلاحات كامله، بهاد الاصلاحيه ماشي خاويه، هي عامره بهاد الاصلاحات هادو. الثمن ديالها بالدرهم 510,000 درهم مغربي بالنسبه للناس اللي غادي تبغي تحول العمله ديالها. اذا عجبتكم هندا ما عليكم غير تعيطوا لنا في الارقام اللي كاينين في اعلى الشاشه، وحنا ان شاء الله غادي نجيبكم تزوروا هاد الشقه هذه. بغيتوا تسقسوا على هاد العقل ولا اي عقل كتشوفوا في القناه افيتو طونجي، ما عليكم غير تصردوا لنا الريفيرونس اللي كاين في اعلى الشاشه، الرقم اللي كاين في اعلى الشاشه سواء في الواتساب سواء في التليفون، وحنا كنعطيكم المعلومات الكامله. وكنتمنى تدعمونا بابوني، تبارطاجيو لا فيديو مع الناس اللي كتعرفوهم كيقلبوا باغيين يشريو شي ابارتمون سفليه ولا ابارتمون في طنجه، اولا الناس اللي كتعرفوهم باغيين يصلحوا دارهم ياخذوا افكار. فبارطاجيو لا فيديو، عاونونا بجد. واذا كانت عندكم ابارتمون صغر من هذه دار بالطبقات، تواصلوا معنا، حنا راه كنتكلفوا بهم. طبعا ما ننساوش الناس اصحاب المحلات التجاريه والمحلات الكراء او المحلات البيع، ما عليكم غير تعيطوا لنا في الارقام اللي كاينين في اعلى الشاشه، راه خصصنا لكم تحت الطلب ديالكم نتوما قناه ثانيه اسمها افيتو طونجي جوج، غتجبروها في الديسكريبسيون، تابوناو معنا وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. اليوم كلشي باقي الدعوه، باقي ما صحيتش نخرج من هذا الدار الكالم فيها والسكات، لكن خصنا نساليو باش تشوفوا لي زابارتمون اخرين. الله يسهل عليكم اخوتي وخواتاتي كاملين يا ربي، تتعملوا الديور ديالكم ويفتح لكم بيبان الرزق ويسهل لكم في اللي كتمناو يا ربي. وقولوا امين ونهاركم مبروك.